اي برا سيدي، تحياتي لمالك حياتي وعشاق ستاتيواتي ومتتبعي فيديوهاتي من تونس، احييكم واشد على يديكم كما قالوا ناس بكري، اللي تربى راجل عمره ما يخون. حكايتي اليوم باش نحكي لك المفرخ اللي عمره 20 21 22 23 حتى 30 سنه، عادي 30 سنة وتلقاه فرخ، راه مخه فلوس، عنده كعبه حمص هنا، عاد عنده بصله، معناها قاعد عمره كل يربي في بصله، ما تفهم حتى شيء. تلقاه كذاب فيه مش راجل، تلقاه يبدا نهار طول 24 sur 24 على الفيسبوك، هاي فلان هاي فلان، هذه ستيلها باهي، هذه تلبس بال rose، انا نحب الروج، هذه تلبس الروج، وتلقاه نهار طول خزعبلات، تلقاه مخه 24 sur 24 يدور، مش مخمم في مستقبله، مش مخمم في بوه وامه، مش مخمم في حومته، في دنيته، في شنية باش يصير القدام، يخمم كان في فلانه وفلانه وفلانه وفلانه. في يوم من الايام بين الاف الفتيات وبين الاف العذريات وبين تلك التونسيات وتلك التونسيات يجد فتاة حلاله يده فارس الأحلام، كان حصل لبي تشتربك تشتربك تك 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 تك، تفهم فيا، يتيح بها salut ça va عسلامة وين توحشتك بلا بلا ما حلامك صار عشان تعطيني numéro ك، تعطيني ال numéro الحبايب نجمة 134 230 dièse، يعدي l'offre نتاع تونيزيانا، بيت يحكي له يا عزيزتي ça va توحشتك tu me manques trop، 6 تاع الصباح يصاحبها ويحبها ودرا شنو، وعنده قصة حب عندهم 3 سنين، يبدا يحب فيها وهي مسكينة في بالها بشيء، puisque الطفلة ضعيفة قدام الطفل، والطفل يلقى les solutions باش يدخل لها ماك les points faibles نتاعها، يبدا يطيح فيها بشوي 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 بشوي، تبدا هي في سوسة وهو في صفاقس، شو معناها distance quand même، تفهم فيا، يبدا يتبع فيها يتبع فيها للاخر، يتبع فيها وهي عامله منه رسمي، تطلب فيه وينك توحشتك شبيك كيم مع شكون شبيك en attente درا شني درا شني درا شني. هذيك حكايتنا في تونس، معناها الطفل كي صاحبته في شبيك en attente عزيزي الو عزيزي، هو يبدا يقول لها رد بالك تلبس محزوق عزيزتي، هيك الكذب نتاع تبعات نتاع التوانسه، فهمتني، واللي هو الحب والتصحيب في القلب وفي المخ، مش في اللبسه وفي ال en attente وفي كل شيء، فهمت. يبدا يوم فيها في يوم من الايام وبين ليلة وضحاها يتقابلوا سيدي خويا، يتقابلوا، تعجبوا يعجبها، يقعد معاها شهر شهرين، فك شهر شهرين، ويحاول انه باش يرقد معاها كهو، انه باش يطيحها فوق الفرش، لا اكثر لا اقل، ما حاجته بحد شيء، juste باش يطيحها فوق الفرش، خاطر هو مش مستعد للعرس، مش مستعد للحب، يكذب، انسان يكذب، انسان فاشل في طموحاته، انسان مش مكون حد شيء في حياته، كيفاش تحبوا ياخذك وتحبوا يعرس بيك وتحبوا يعمل منك راس مال؟ سامحني، كيفاش انسان عدى حياته كل انداد وتقرا وتاعبه وتقوم الصباح 6 و7 تاع الصباح وتخرج في الشتاء وتمشي تقرا ويعلم ربي باحوال عباد تمشي تقرا 30 كيلومتر 40 كيلومتر بعيد على ديارهم، وهو السيد يضرب يصبح يضرب في النوم وعمره 25 سنة، تحب ويحبك انت يا ولادي، كيفاش هذه؟ كيفاش هذه نحبها تدخل مخي يعني. انسان حياته كل حياته ضايعه، ما فما عنده حد شيء، ما مصور حد شيء، ومصاحبتي وتحب ويحبك، كيف قاعد انت كي ترمي روحك في حكايتك هي ما عليكش ملام، راهو صدقني ما عليكش ملام. تلقاه شهرين ويتبع فيك كان على الفرش، كان يحب يرقد معاك بحكم هو الداء نتاعو في العضو التناسلي نتاعو، انسان مكبوت، انسان يحلك alpha shop، عرفتم alpha shop؟ هاك تبيع في حزام الساونا الحراري، انت عندك يعني شحمه يعني في بطنك وعايز توقف، اتصل 09700 700، عرفتوهم ولا؟ ويبدا نهار طول هاك هاك هاك، علاه علاه صاحبي خوي، تلقاها مسكينه تتبع فيه تتبع فيه تتبع فيه، كي ما تعطيش وهي تبدا بنت حلال وبنت تصل وتبدا فايقه بالدنيا وما تعطيش روحها، تولي الظروف حكمت عليهم باش يبعدوا بعضهم، وانت تستحق ما خير مني وانت يا ذيك وانت ذيك، تطحان هذايا تطحان، تي هذايا مش راجل، تي ذوما مرضى، تي ذوما عباد déprimés، عباد بالرسمي ما عندها حد شيء، ما عندهاش objectif في حياتها. تي كيفاش تحبونا نصدقوا اللي هما قادرين يهنيوا وقادرين يعمروا دار ويجيبوا على رواحهم، وهو تافه في حياته، وهو رسم له انه ياخذ شوية قش ويخرج يسهر على لاكتيك موف. كيفاه بجاه ربي؟ كيفاه بجاه ربي؟ كيفاه يا طفل؟ قبل ما تحط ساقيك وقبل ما تعرف وقبل ما تاخذ انسان وقبل ما تاخذ ال choix نتاعك، شوف حياته، شوف مستقبله، شوف كيفاش يخمم، شوف est-ce que عنده futur حلو ولا est-ce que quand même انه يخمم باش يعمل حاجة positive، ولا تبقى تافه ما عنده حد شيء، تي مريض déprimé هذايا. كيفاش تحبوا انت تحط روحك معاه وتحبوا يحبك؟ شبيك انت عزيزي en attente، كليت انت مقرونة ولا لوبيا بالعدس؟ كل عزيزتي نحبك، يا بوكو بوالديك يا مسيخ يا ماكمش رجال، تكرستونا وخنقتونا صحابي بالكذب نتاعك، هرجونا من استطيتكم البايده، احبك كما لا يحب الحب احد، صباحا مساء ويوم الاحد. يا ليه تعالي تلقاه يبارتاجي فك تصور الطالونات ولا وخاطر هاو درا شنيا، هاو شركه، هاو صبغه، هاو درا شنيا، وهو يبارتاجي تصور الكراهب ويبارتاجي تصور الطيارات. تكذبوا تكذبوا، خزرولي يا تكذبوا. كيفاش جات هذاي؟ كيفاش انت قاري ثانية دلو تحب تبرد صورة الطيارة؟ كيفاش يا سامع معلم؟ كيفاش يا اللي ترد بكم الكذاب ومقمر وجهي بيان وتو تضرب لي على سيدي برا سيدي من موقعي هذا. انتوما تعملوا كيكة وانا نعمل هكا، وانتوما هكاكا وانا هكا، ومانيش نبطل لين تتربوا يومكمش رجال. تفوه عليكم، ينعلط الله عليكم. وبجربي بارتاجيه، كل واحد عنده صاحبه هكا ولا صاحب.